حياتي كحلة حموم، باش ننسى اليوم التي نفسي بالسموم. نحس روحي ضايع للهلاك رايح، شيطاني طايع في الهاوية طايح. حياتي مرة قطرانك حلي غمي عيف حي لكن ميت، ما دامني عايش بدون هدف. يا ربي يلطف اسمح لي. الو oui واش؟ ندمان على الوقت الضايع من حياتي. واش يا ودي على هذا كنت في الدار وما بعثتنيش نشري، دوك نروح نشري لك مسخري بيا. ايه بعثيكش واحد يروح يشري لك. لا لا ما نطلعش غير بعثيكش واحد يروح يشري لك. او عبدو، واش عبدو ça va؟ ايا ريقت سيبني مليك. واش عبدو كيف اخويا ça va؟ كيف رؤوف؟ السلام عليكم، كيف غيبه يا خويا؟ لاباس صاحبي؟ مليح اخويا؟ راك مليح؟ لا الحمد لله نعمو، فين نعمو؟ واش كاش خدمة في les examens؟ لا والو، malgré هردتها في الفصل الاول الفصل الزوج. انا كاع كيف شيوخك، تعرف شيوخك كيف دايرين صاحبي. معليش دوك نورغانيزيو فيها voyage هذه vacances صاحبي. ان شاء الله بربي نروحو نحوسو حنا ولاد الحومه. روحو. اسمع نمشيو يأذن نروحو الجامع. روحو الجامع ريقل، نروحو نصلو حنا رانا قاعدين ريقل صاحبي. يا هذو مشي ولاد الحومه. فتاح يا هاو فتاح. احبس نديرو فيها بوزا دومي. نروحو نصلو. نديرو فيها بوزا وراها. بوزا اللي هي تعرف. طولوش. أشهد أن لا إله إلا الله. اوه ولا غير توحشتهم. اسمع بالك يشدونا برك باش نروحو نصلو. ليه خسر عليك ليه. اوه فتاح. السلام عليكم. لاباس فتاح؟ ça va صاحبي. ça va خويا. مليح شوية. مليح فتاح. هذه غيبه يا سيدي ماكش تبان كاع. ça va خويا. ça va عبدو. خويا لاباس. خويا ça va الحمد لله. دومنو ما حلبتوناش. يا ودي تمام. كيف فتاح؟ l'essentiel. مليح فتاح. هاك تشوف. اما موراها رؤوف. راك مخبي تقرا. لا والو غير الهضرة. انا نظلوا هنا ماكش تبان. نروح دوما كذا يا نقصروا. ما بقاش بزاف تدخلوا موراكم وراه. انا موراها راه خلاص. ريحوا رانا في المليح. صاحبي بالك منه هذا. خلص. هذا ال partie تاعي انا نربح. واش عبدو ما نروحوش خويا؟ اصبر صاحبي نزيدو partie ونروحو، عندي بزاف ملعب. لا يا خويا خليني نروح ولا نروح وقتاش غدوه نصبح نقرا. اصبر نزيدو هذا ال partie ونروح. ها هو نروحو غير ظلامات عبدو. خلاص ريح لهنا. راك مقلق عليك. ريحني. تروح c'est bon. خليني انا هنا مريح. تبطاش عبدو. لا هنا راني جاي partie ونجي. ريقل. هنا غير ريح غير هنا. واش جلد روح. واش عبدو؟ اسمع فيا. نسمع فيك. يا ودي عبدو مش فيك يا عبدو. بيك يا خوتي ما كاين. يا خوتي وش بيكم وش كاين؟ علاش طلقوني؟ وراك رايح عبدو وين؟ يا ودي وش كاين؟ خلاص ديني للدار ما كاين والو يا خوتي. هضروا معايا خلاص، هضروا معايا وش كاين؟ جاوبوني وش كاين؟ يا طبيب وش بيا وش كاين يا طبيب؟ يا جاوبوني هضروا معايا وش كاين؟ يا طبيب وش كاين؟ علاه جبتوني لهنا؟ علاه كنت عيان هذا ما كان، علاه جبتوني لهنا؟ يا جاوبوني هضروا معايا، علاكم مش راكم تردوا لي؟ علاه يا طبيب وش بيا؟ ما بيا والو، مش راني قاعد نزغد هذا ما كان. كيفاه؟ لا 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 لا. وش كاين خالتي؟ يا خالتي وش كاين؟ راني نشوف في روحي. لا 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 ما ماتش. لا لا يا عبدو، يا عبدو روح ليا ما تخلينيش وحدي. يا عبدو، يا عبدو، لا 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 ما ماتش. لا لا يا شيخ قولهم بلي ما ماتش يا شيخ. جاوبني يا شيخ، حتى واحد ما حاب يهضر معايا. مصباح ولا نصبح عيد يا شيخ. يا شيخ قولهم بلي ما ماتش يا شيخ. يا شيخ علا يا خوتي، علا هضروا معايا خلاص عييت. هضروا معايا يا خوتي، جاوبوني خلاص عييت. خلاص خلاص. لا لا واش راكم ديروا يا عبدو؟ سمحي لي يا يما، سمحي لي، رضاي عليا يا يما، رضاي عليا. يا ربي، يا ربي اسمح لي فرت في صلاتي يا ربي. لا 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 مازلني صغير، ما نموتش يا ربي. لا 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 لا. يا رؤوف، رؤوف. واش عبدو؟ واش يا خويا، واش بيك؟ اسمع فيا عبدو. راني نسمع فيك، واش بيك يا خويا؟ هاتش نروحوا، واي هاتش نروحوا عبدو. السلام عليكم خوتي. ها نروح. بصح واش بيك تايا؟ فهمني، نتمخلو عاير روحو، واش كاين؟ كاين والو عبدو، ما كاين والو. الو وي، واش يمي؟ يا ودي سمحي لي ولا غير سمحي لي، انا بديت مقلق. لا سمحي لي، ما كاين والو، ما خصك والو دوكا. ولا déjà دوك نجي، دوك نجي، دوك شويه نجي. صح صح. روحوا للدار، روحوا الجامع. مازال الحال، بقات نص ساعة هكاك. ايه مازال ما صليتش العصر. صلي صوم وقوم دير على القوم، اللي يقول اللي ما في القلوب هو على العام مسطولة. jamais تقول راح الحال يا ولو كان يبقى في حياتك يوم، ما يقول لي شكون يعرف ذاك اليوم. قول لي شكون يضمن لك الثقة تعيشها بعد هذه الموت ما تنادي على غفلة تدي. ما راح يفيدك مالك، ما كان الضرب اللي تخدرك، كي تكون في جهنم هالك تدعي ربي يوم يردك. كنا درنا الحرام، كنا قصرنا للإسلام، لكن ربي رحيم يغفر لكل إنسان. مادام ربي مولاي فلن أخاف أذن، إذا كي نسمع الأذان نوض نتوضى ونذم. كل إذن يديني ليه الشيطان، نقوي الإيمان ما يهفنيش بح الزمان. المهم ربي عليا يرضى، وانتيا يلي ما تصليش قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي يا تارك الصلوات. قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي.